مرحبا بكم في قناة لمين تيوب. فضلا وليس أمرا، خلي اشتراك للقناة وإعجاب للفيديو. مرحبا بكم في la chaîne لامين تيوب. فضلا وليس امرا خاوتي، خلوا اشتراك واعجاب للفيديو. اليوم موضوع كما راكم تشوفوا، هذا اجتماع هاد الشباب، وهذا الشاب راه يهدر في وسطهم، انتفاضة على اخوانهم اللي حرقوا وما بان عليهم حتى اخبار. كانوا في 13، كاين اللي يقول في 12، كل واحد وش يقول. اليوم اجتمعوا وجات وراح تجي واحد الام تهدر هنا، تشوفوها تبكي تحسر على ولدها ضاع. نخلوكم تسمعوا واش راح يقولوا واعطونا رايكم. عندهم شهر ما بانوش، مواليهم راهم متحيرين في العواشر هذيا، وشوفوا خاوتنا كيف ما متعذبين. والحكاية دي مش سهله، لخاطر الحكاية دي في يد عبد واحد، السر في عبد واحد. السر هذا لازم يهدر وش كاين، خاطر مواليهم الكل تعبين. شوف خاوتنا كيف ما تعبين، ها les jeunes صغار راحوا كل وما كاين والو. مرة يقولوا 7، مرة يقولوا 8، مرة يقولوا ما كانش. دركا حابين نفهموا القضية دي تاع خالد وش هي. ارواح يا يما، حتى باباها وتعب خلاص، وخاوتنا متعبين، خاوتهم اماليه ما يقدروش يجيو، كلهم مرضى دايرين جنازات جنازات. يا يمنا وش تحكي يا يما؟ نحكي غير. ارواح يا بابا ارواح. يحضر الحقيقة برك وليدي، والله روح ربي مسامحينك دنيا واخرة. قول لنا برك الدراري وش قصتهم برك، قول لنا قصتهم وش هي، برد لنا قلوبنا. كنت انا وليدنا، وليدي صغير، وليدي الله يرحم والديك وليدي. نطلب من الرئيس تاع عمي تبون، يا عمي تبون انا تحرقنا عمي تبون. ما نطلبوا والو، نطلبوا الحقيقة برك، نطلبوا يقول لنا وين هم الدراري برك، ويروح ربي يسهل عليها، وهو تنا ولدنا، وربي ان شاء الله يعطيه حياة سعيدة في اوروبا كما يحبوا. عمي تبون انا راسنا مهزوزة في اوروبا بقدرك انت وبحرمتك انت. عمي تبون شوف لنا وليداتنا في العواشر هذي يا عمي تبون. انا ما عادش نرقد يا عمي تبون، انا ما ناكل ما نرقد، انا كرهت الدار يا عمي تبون. وليدي صغير، وليدي صغير. نطلبوا من رئيس الحكومة يعاوننا، من الرئيس يعاوننا، لخاطر هذوما خاوتنا. امنا تبكي حتى هذوما خاوتهم ويبكيوا، ماليهم يبكيوا دايرين جنازات. ربي يخليك يا سيدي الرئيس عاونهم، هذوم خاوتنا مساكن. شوف خاوتهم قاعدين يتعذبوا كل. السلام عليكم ورحمة الله. احنا مالين الحراقة اللي خرجوا 15 جونفي عندهم 26 يوم، 12 واحد لا خبر عليه. بان موراها بسمانة بان واحد، هذا الناجي الوحيد، هذا خالد دوكيل. التصريحات تاعو كاملة ما عنده حتى دليل يثبت باللي تصريحات تاعو صحيحة. هنا نحتاج وثيقة رسمية تبين لنا باللي وش حكا كامل صحيح، parce que كاين تناقضات تسمى ال rapport تاع la marine. قالوا لنا باللي كانوا عدى عليهم بابور الاول signalé كانوا فيه 7، ما هزهمش. عدى البابور الثاني لقى غير هذا السيد. وحنا نحتاجوا، والسيد كي سقسيناه قلنا له كنتوا في 7 ولا لا؟ قال لا، كنا في 13. وحنا نطالبوا بوثائق رسمية تبين لنا باللي الحكاية مصير خاوتنا، parce que ما عبالناش درك خاوتنا est-ce que احياء ولا اموات ولا محتجزين في السجون التونسية. نطالب من السلطات تفتح تحقيق رسمي. خليني نهضر دقيقة. خاوتي السلام عليكم. اسمع ال message تاع la marine. اصبر، اسمع la marine واش قاعدة تهضر اخويا، واش déclarat واش déclarat. La marine تاع عنابه. نعم، كان قلبين، لقاهم كي هذا الشغل كذا، لقاه حد رفدوا معاه وراهم دخلوا الاخر، راهم دخلوا برشلونه. خلينا في البابور، دخلوا برشلونه. لا تسمعوا درك كما سمعتوا اخوتي واش déclarat la marine اخويا، واش déclara هذا اللي منع اخويا. حابين نفهم احنا واش كاين واش ما كانش، القصة قد وفرات يا خاوتي. احنا نطلبوا من السلطات اخويا يحكموا المنظمين، المنظمين يعلموا بالحكاية. المنظمين يعلموا. يبرروا في زوج، كاين واحد في قدام الحبس خرج أخويا. قدام ما خرج. بصح اللي في زوج عم قالوا هو قدام خرجوا قدام ما خرجوهاش. صح كاينه منها. نطلبوا من السلطات كاين بركة حكاية في خاوتنا الدراوش هذوما. اللي صرات. ماذا بينا ان شاء الله يا ربي يجيب حق، وماذا بينا الحكومة تعاوننا، لخاطر الحكاية اي مش ملاحة خلاص. وهذوما الناس متعبين اللي ورانا كل تعبين، او مش مقال قاعدين يحكيوا برك ولا قاعدين يطلعوا في التيك توك، هم قاعدين يهضروا على اولادهم. افهموا مليح، المراة تبكي على ولدها وهذوما يبكيوا على خاوتهم ويبكيوا على اماليهم. ماذا بكم تعاونوهم ويجزيكم بلا تمسخير. انتم نص الشعب قاعد يكذب، او ما تروحش بالعطف. العطف بني سيد هذا منع ربي عينه منع، كما يقول الاخر احنا ما قلناش ما يمنعش، يمنع روحه بس يحكي الحقيقة، خاطر الناس هذوما حابين يعرفوا الحقيقة، مش حابين يعرفوا منع ولا ما منعش. ربي يسهل عليه حياته يعيشها، ربي يسهل عليه. هو يقول لنا في ال live، ما قلنالوش ما تحكيش، احكي لنا في ال live يا وش كاين وش صرا، احكيوا هكذا. نطلبوا من السلطات يهبطوا لنا السيد هذا، يديروا تحقيق رسمي معاه، parce que 12 عائلة اخويا، 12 رقبة كما يقولوا، 12 رقبة ما كانهاش. نطلبوا من السلطات يحققوا لنا تحقيق رسمي معاه، parce que دي الحكاية مش تاع live ولا تاع فيسبوك ولا دي الحكاية تاع تحقيق. وتسمى المصير تاع خاوتنا مجهول دركا، وان شاء الله يشوفوا لنا. ونقولوا كل تحيا الجزائر، فهمتوا؟ تحيا الجزائر، فهمتوا؟ احكي اخويا. الناس هذوما مش مقدرين يكملوا يعيشوا، ما قادرين يرقدوا كيما الناس، ما قادرين ياكلوا كيما الناس، محروقين. ودرك احنا نجي نحكيو على خاوتنا هنا تهاجمونا في ال live. صحيبي السيد هذا ربي يسهل له ان شاء الله وربي يفتح له طريقه. احنا حابين نفهموا الحقيقة برك، هنيو الناس هذوما برك، هذا ما كان. ونطلبوا من السلطات تتحرك اخويا. يديروا لنا تحقيق مع الانسان هذا هذا ما parce que كان. هذا هو اللي عباله كلش، وهذا هو الانسان الوحيد اللي كان شاهد في الحادثة يا خويا. هذا تحقيق رسمي، نحتاجوا ادلة رسمية خويا، parce que خاوتنا عيطنا لهم هزوا علينا توانسة، درك المصير تاع خاوتنا واحد ما عبالو. من الاخر الناس هذوما متعبوا، من الاخر متعبوا وشغل ولاو كي المهابيل. ماذا بكم تعاونوهم وتقفوا معاهم، وماذا بكم كما يقولوا les commentaires تهضروا تاع رجال، هضره قد قد، لخاطر الناس هذوما كما يقول الاخرى اي فيهم روح او انسان كما يقول الاخر في الحق، وهذوما نصنا كل واقفين في الحق، خاطر احنا مشنا قاعدين هكاكا. والسلام عليكم وربي يخليكم ان شاء الله، وتحيا الحكومة، وماذا بينا من رئيس ورئيس الحكومة يكفوا الحكاية دي، لخاطر راي عام، راي عام ولا. والسلام عليكم اخوتي، اللي يحب يحكي يحكي. وهذا قبل ما يكون حقنا هذا عمل انساني، هذا عمل انساني مش هو حق، هذا قبل ما يكون حقنا عمل انساني هذا لازم ديروه. ولاد نضاف ولاد الدراري قاريين اللي راحوا، ولاد فاميلا، لا بومبيه لا والو اخويا. لا، مش حكاية. ولاد فاميلا اخويا، لا ربي ولاد فاميلا كما دار ربي برك يقراو خوه حقوق، الدري يكون قاري، الاخر باب ولاد. احنا نحتاجوا ادلة رسمية، تحقيق رسمي، parce que الحكاية دي مش تاع live وتاع فيسبوك وتاع كذا، parce que 12 واحد ما كانوش اخويا، ما عندنا حتى دليل، ما عندنا حتى وثيقة، عندنا vocal واحد تاع la marine، هذا هو قال لك كانوا سبعة، السيد كذب la marine، قالنا ما كناش في سبعة كنا في 13. يا خويا نحتاجوا وثائق رسمية، ادلة رسمية، تحقيق رسمي، وان شاء الله يشوفوا لنا السلطات أخويا. ولادكم اخويا، مش غير خوتنا ولا ولادنا ولا عائلة تاعنا، ولادكم حتى هم. ويتزاير خسرت اخويا، قاعد تخسر l'Algérie، قاعد تخسر. هما خوتي les photos تاع الناس. من اعطيني فوتو يشوف اخويا. كل صغار. صور منها صحيح يشوف. وناس يطير وناس تقطع في عوام وكلهم sportifs. ولاد فاميلا اخويا. صور لي هذاك باب ولاد خويا من هنا، هاو صغير باب ولاد او باباه هذا. مش ذنبهم، ما عندهم حتى ذنب هذوم. جينا رمضان اخويا. يلقاو البلاد ملاحة ما يروحوش. ان شاء الله فيها خير ديما نقول.